الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو، ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو. لا واجد ولا ماجد إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض إلا هو، ومن يملك السمع والأبصار إلا هو، ومن يعلم الجهر والسر إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو، يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو، يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو، إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلا هو، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اعلموا أن الدنيا دائرة، ولذتها فانية، وطاعتها باقية، وحاصلها فوت، وآخرها موت. إخواني، بدن ضعيف ضعيف، وسفر طويل طويل، وزاد قليل قليل، وبحر عميق عميق، والصراط دقيق دقيق، والميزان عديل عديل، والقيامة قريب قريب، والحاكم رب جليل جليل، والمنادي جبرائيل، ويقول الجنة وعدي وعدي، ويقول النار عهدي عهدي، ويقول الكعبة زواري زواري، ويقول آدم صفي الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي، ويقول نوح نجي الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي، ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي، ويقول يوسف صديق الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي، ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي، ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي، ويقول رسولنا ونبينا وشفيعنا وهادينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يا رب أمتي يا رب أمتي، ويقول الجليل الجبار جل جلاله عم نواله حبيبي يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده
ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله، الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، والسلطان المسلم ظل الله في الأرض، من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأكبر. سفید